طورت إحدى الشركات التكنولوجيا الناشئة في مصر تطبيقا للهواتف المحمولة يساعد أصحاب الإعاقة على سهولة الحركة. يواجه أصحاب صعوبات الحركة في مصر أزمة في التنقل بالشوارع بسبب نقص المنحدرات الممهدة لهم في الأرصفة والطرق، لذا عملت إحدى الشركات التكنولوجية على ابتكار تطبيق يساعدهم على إيجاد هذه الطرق. موبايل رامب بروجرام الهدف منه يسهل الحياة شوية للأفراد ذوي الإعاقة الحركية. المشكلة طبعا في الشوارع بتاعتنا في بلدنا وفي بلاد تانية كتيرة مفيش رامبس، والمشكلة اللي بتقابل الجهات التنفيذية للرامبس دي يعملوا رامبس فين عشان تخدم عدد كبير من الأفراد. فإحنا قلنا الفكرة ببساطة ممكن باستخدام تطبيقات الإنترنت أوف ثينجز اللي إحنا متخصصين فيها نعمل برنامج بسيط الشخص المعاق حركيا ينزله على الموبايل بتاعه يبقى معاه دايما في مكان اللي بيشتغل فيه، عند الشارع اللي هو محتاج فيه رامب يختار يقول أنا عايز رامب هنا، عند مكان دراسته يقول أنا عايز رامب هنا، عند مكان بيته يقول أنا عايز رامب هنا. بالطريقة دي هنجمع على خرائط تروح للأماكن اللي فيها المحليات والجهاز التنفيذية اللي في المحافظات. كل جهة من دول هتبقى شايفة دي المنطقة بتاعتها اللي هي مسؤولة عنها، ودي الأماكن اللي مطلوب فيها رامبس. احنا بندي الرامبس فين، لكن بالأهم عندنا انك تقدر تطلب تعمل رامب في المنطقة دي عشان نقدر نعرف ان الرامب ده هيخدم أفراد كتير نقوم ننفذه قبل واحد تاني. ويهدف التطبيق إلى إيصال الشخص الذي يعاني صعوبة الحركة لطرق وممرات مخصصة لتسهيل حركة ما يقرب من 3 ملايين شخص قعيد من خلال خرائط وحصر لأماكن تواجدها. قلنا نعمل تجربة الأول، التجربة دي قلنا نعملها في محافظة الشرقية. فالحقيقة بالتعاون مع السيد محافظ الشرقية مش الحالي السابق اللي قبلي، قال أنا هتبنى الفكرة دي في التجربة في فترة التجربة عشان نقيم الفكرة، وبناء عليه وزعنا البرنامج على مجموعة من الأفراد وقلنا لهم فين انتوا عايزين الرامبس، وفعلا لقينا 20 مكان، وال20 مكان دول اتنفذ فيهم 20 رامب فعلا على أرض الواقع في محافظة الشرقية. البرنامج دلوقتي حاطينه في الفترة التجريبية دي على البلاي ستور، الأفراد المعاقين ممكن ينزلوه طبعا مجانا وهيفضل مجانا، لكن لقينا ان في ناس تانية بتنزله من دول تانية. يعني عندنا انستوليشنز من اسبانيا، عندنا انستوليشنز من فرنسا، عندنا حاجات في اليمن، وعندنا حاجات في الهند. طبعا دي اماكن احنا مش هنقدر نخدم فيها، لكن جايز في المستقبل لما التجربة دي تنجح في مصر نفكر في ان نتيح الخدمات دي في اماكن اخرى في بلاد تانية. في افكار مشابهة في دول تانية، في حاجة مشابهة في المغرب، لكن هو موبايل ابلكيشن بيقول الرامبس فين، لكن ما بيخليكش تقدر تطلب انك تعمل رامب. الجدير بالذكر أن التطبيق فاز في مسابقة تمكين التي طرحتها وزارة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات.